السلام. كلكم كتفقوا باللي الكتاب شي حاجه مفيده للانسان وشي حاجه اللي واعره وهو اللي كيونس بنادم فاش كيكون بوحده. ولكن الا قلت لكم واحد الكتاب اللي كان كيقرب ليه كيموت، اللي كان كيقيسو اولا كيتصفح الوراق ديالو كان كيكون المصير ديالو الموت لا محاله، هنا ما كيبقاش الكتاب كما قلت لكم في الاول، هنا كتجي الخلعه لبنادم وكيبدا يفكر في رساله تفكير. السلام عليكم، مرحبا بكم كاملين في نوفيل فيديو في قصة جديدة. إلا كنتم من محبي الإثارة، التشويق، الغموض والمغامرات فما تنساوش تابونا وتنضموا للعائلة ديالنا فابولا. قصة اليوم هي قصة واقعية، قصة الكتاب الغامض أو الكتاب القاتل، ظلال من جدران الموت، Shadows from the Walls of Death، للكاتب روبرت سيكيدزي. هذا الكاتب كان واحد شيميست في امريكا وغينشر هذا الكتاب بالضبط في سنه 1878 وغتكون عنده 100 نسخه غيفرقها على كاع المكتبات امريكا. كلشي حتى لهنا مزيان. هذا الكتاب كان اللي كيدخل لشي مكتبه في امريكا وكيثير الانتباه ديالو داك العنوان ظلال من جدران الموت، يعني عنوان مثير واتيرون كيجذبك انك تهز الكتاب وتشوف شنو في وسط منه. كان كيكون الموت ديالو، كان كيكون المصير ديالو الموت لا محاله، يعني غير كيبدا يتصفح في الاوراق ديالو او لا غير مجرد اللمس او الشم كيكون المصير ديالو الموت بسرعه وبطريقه سريعه جدا وما مفهوماش. السؤال المطروح هنا هو علاش هذا الكتاب كان كيقتل اي واحد كان كيقيسو او لا كيلمسو. الكتاب ما كان فيه لا لعنه لا سحر لا شعوذه لا حتى شي حاجه. الكتاب كان الكاتب ديالو او المؤلف ديالو روبرت سيكيدزي هو اللي تعمد يقتل الناس، هو اللي دار واحد الماده في الكتاب تسمى بماده الزرنيخ او لارسونيك. هذه الماده كتعتبر واحد السم يعني نوبل، يعني كان كيقتل بمجرد الشم ديالو او اللمس ديالو. فروبرت سيكيدزي كان شيميست وكيعرف هادشي ديال الغازات وكذا، فوضع ماده لارسونيك في داك الغلاف ديال الكتاب وفي الاوراق ديالو، وبالتالي كان اللي كيقيسو او لا كيشم الصفحات ديال الكتاب كيكون المصير ديالو الموت بسرعه كبيره جدا، كانت كتوصل لواحد 5 ديال السكوند وكيكون الانسان مات. فهنا السؤال علاش روبرت سيكيدزي غينشر واحد الكتاب وغيبغي يقتل به الناس بهذه الطريقه يعني الغريبه والغامضه. الكاتب روبرت سيكيدزي ما كانش الهدف ديالو الرئيسي انه يقتل الناس، ولكن كان الهدف ديالو الرئيسي المخبي مور هذا القتل ديال الناس هو انه ينشر واحد الرساله ديالو، اي لو يبلغ الصوت ديالو بهذه الطريقه وما كيهموش شحال ديال الناس غيموتوا، المهم هو الرساله ديالو توصل. في ذاك الوقت في امريكا كانوا دخلوا واحد ما يسمى بالوول بيبر، ورق التزيين، يعني هذوك اللي كيتلصقوا في الجدران وكيعطيو واحد المنظر. سنه 1734 كانوا دخلوا هذا النوع ديال الورق، وكانت هما كيقتلوا الناس بواحد الطريقه غريبه، غير هي بواحد الطريقه بطيئه. هنا روبرت سيكيدزي بدا كيبحث، يعني كما قلت لكم هو شيميست وكيبحث في هادشي د الغازات، علاش داك الوول بيبر كيقتل الناس يعني بداك الطريقه البطيئه، كيبداو بالم في الراس، اختناقات، ومن بعد كيكون الموت ديالهم. فبدا كيبحث ومن بعد روبرت سيكيدزي توصل للسبب الرئيسي علاش كيقتل الناس، هو ان داك الوول بيبر كانوا الصناع ديالو كيوضعوا فيه واحد الماده هي اللي وضع هو في الكتاب ديالو، ماده الزرنيخ لارسونيك. كانوا كيديروها في ورق التزيين، وبالتالي فاش كيشريوها الناس ويعلقوها في الجدران داك الغاز كيتطاير، الذرات ديالهم كيطايروا في الهواء، وبالتالي الناس اللي كيستنشقوا واحد الكميه قليله كيبداو يستنشقوها حتى كيوقع لهم اختناقات، صداع في الراس، ومن بعد كيكون الموت ديالهم. هنا روبرت سيكيدزي حاول يوصل الرساله ديالو لرؤوس الاموال اللي كيصنعوا داك الورق، وحاول يقول لهم بان داك ماده لارسونيك هي ماده خطيره وما يبقاوش يستعملوها في المصانع ديالهم. فهنا رؤوس الاموال ما سمعوليهش، يعني واعتبروا الصوت ديالو يعني غير مرفوض، وزعما قالوا بانه حمق. ومن بعد حاول يوعي الناس ويدير حملات تحسيسيه باش يبين لهم بان داك
الورق اللي كيشريو راه ما صالحش وراه هو اللي كيتسبب في القتل ديالهم. الوغ هنا حتى الناس ما غاديش يسمعوا له، وحتى الناس ما غاديش يثيقوا به، وغادي يعتبروه مجرد احمق. الوغ هو باش يوصل الرساله ديالهم ويبين لهم فريمون بان داك لاكسونيك اولا ماده الزرنيخ هي ماده قاتله، كان نشر واحد الكتاب كما قلت لكم سنة 1874 ووضع فيه هذه المادة، مادة الزرنيخ. وبالتالي كان الإنسان غير كيقرب لذاك الكتاب أولا كيلمسو أولا كيقيسو كيكون المصير ديالو كيموت بسرعة كبيرة. هنا بداو الناس كيموتوا مور ما قراو داك الكتاب، وكاين اللي كيقول لك بانه فيه شي لعنه اولا فيه شي سحر، داكشي باش الناس كيقتلوه، داكشي باش الكتاب كيقتلك. الوغ من بعد بداو كيداروا ابحاث ودراسات في امريكا واكتشفوا بان الكتاب يحتوي على ماده الزرنيخ هي اللي كتسبب الموت الرئيسي للقراء ديالو. وبالتالي روبرت سيغيتزي هنا وصل الرساله ديالو بان داك ماده لاكسونيك هي ماده خطيره وهي السبب اللي كتخلي الناس يموتوا، واللي موضوعه في الاوراق ديال الوول بيبر واللي كتسبب الموت ديال الناس. وبالتالي الصوت ديالو وصل للحكومه ومنعات تصنيع ديال داك ورق التزيين بماده لاكسونيك مور الكتاب بشي 10 سنين بحال هكا. وهنا كيكون الكاتب وصل الرساله ديالو، وداك الوول بيبر ما بقاش كيوضعوا فيه ماده الزرنيخ. وللإشارة فقط فالجسم ديالنا كيحتوي على 12 ملغ من مادة الزرنيخ، وهي المسؤولة على الصنع ديال الكريات الحمراء في الجسم ديالنا، وهي مادة كتعتبر أساسية في الجسم ديالنا، ولكن الاستنشاق ديالها بطريقة كبيرة كيؤدي لموت الإنسان بطريقة سريعة وغريبة، والموت ديالو كتكون مفهوماش وبدون أعراض. وحتى أن مادة الزرنيخ كانوا كيستعملوها في لوتانازي أولا في الموت الرحيم، يعني كانوا كيقتلوا الناس اللي يعني صافي فقدوا فيهم الامل وما غاديش يرجعوا يعيشوا وغير كيتعذبوا، كانوا كيقتلوهم بهاد ماده الزرنيخ اولا غاز لاكسونيك باش يموتوا بطريقه سريعه وبدون عذاب وبطريقه يعني افيكاس. الكتاب حاليا كيتواجد منه 2 نسخ فقط في العالم، كاينين في جامعه ميشيغان الامريكيه، واللي بغى يقيس هذا الكتاب اولا يتصفحو كيلبس واحد الزي خاص، واحد الكمامات اللي ما كيخليوش التسرب ديال داك ماده لاكسونيك تدخل للذات. وبالتالي اللي بغى يقيسو ولا يلمسو خصو يتبع واحد الخطوات احترازيه باش ما تصيبو حتى شي حاجه. والكتاب للاضافه فيه 100 صفحه فقط، وفيه فقط صفحه واحده اللي مكتوبه هي الصفحه ديال الاهداء، وباقي الصفحات هي صفحات يعني خاويه وما فيها حتى شي حاجه، فيها فقط داك الوول بيبر ملصق فوق من الصفحات. وهنا كتشوفوا بان الطريقه باش وصل بها الكاتب هذا الصوت ديالو والرساله ديالو انه حاول يقتل الناس، وبالتالي ما سماش بان راسو يعني قتل الناس، ولكن سماهم شهداء من اجل ان الحقيقه تبان وان الناس ما يبقاوش يستعملوا داك ورق التزيين اللي فيه داك ماده لاكسونيك. وبالتالي توقف الموت في امريكا وما بقاوش الناس كيموتوا بهذه الطريقه الفظيعه. والكتاب تعتبر من بين اخطر الكتب في العالم هو هذا الكتاب ديال ظلال من جدران الموت. نتمنى تكون عجبتكم الحلقه ديال اليوم. الى عجبتكم ما تبخلوش علينا بالضغط على زر لايك وديروا لنا شي كومونتير في تحت تشجعونا. والى عجبكم هذا النوع ديال القصص مازال ان شاء الله جاي المزيد. تهلاو في راسكم وبسلام عليكم.